السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا كيف ما وعدتكم لا فيرغول فلوطونط، كيفاش نخدموها وشنا هي. بزاف ديال لي ديفينيسيون غادي نطرحوهم في اليوم. دابا غادي نبداو. عندنا هنا لا ريبريزونطاسيون دي نومبر فلوطونط. خصنا نعرفوا شنو هي لا فيرغول فلوطونط سولون لا نورم اي 3754. حتى هي خصنا نعرفوا شنو هي فورما سامبل بريسيزيون 32 بيت. هذا اكزومبل ديال الخدمه. خصنا نعرفوا 32 بيت شنو هي. نبداو. عندنا الشيما ديال فيرغول فلوطونط فاش غادي نجيو نحطوها في الفينال ديالها، في الاخر ديالها، في الاخير في النتيجه خاصنا نلقاو هاد لا فورم هادي. هذا هو الشيما، يعني غادي نلقاو هنا عامره بدي شيفر، عامره بدي شيفر واحد ولا زيرو ولا شيفر 1 2 0. هاد لي شيفر هادو هما لي بيت، حنا جايين ما نزربوش. هاد الجزء الاول تيتسمى لا سين، حنا غادي نشرحو اش تمعني. الجزء الثاني كيتسمى ليكسبوزون، والجزء الثالث لا مونتيس. عندنا هاد لا سين في الدراسه ديالنا كنشوفو تعطيونا واحد لو نومبر، مثلا 4.32 تعطيونا بحال هاد لو نومبر. هاد لو نومبر بوزيتيف ياك، وكاين بحال هاد لو نومبر. هاد لو نومبر بوزيتيف غنشوفو لا سين تتمعني الاشاره ديالها. يعني غادي نكتب لكم واحد القاعده عامه. شنو كنفهموا من هاد الكتابه؟ الا كان لو نومبر نيجاتيف، فين اش غادي نحطو في هاد الخانه الاولى؟ غنحطو 1. الا كان لو نومبر بوزيتيف، الا كان هاد لو نومبر بوزيتيف غادي نحطو في الخانه 0. هذه قاعده. دونك الا لقينا 1000 13 113 33، عندنا هنا هاد لو نومبر يسالي، غادي نحطو 1. نأكدها لكم عاوتاني، الا كان لو نومبر نيجاتيف تتكون في لو بيت 1، ولا كان بوزيتيف تتكون لو بيت 0. دابا بغيت نشرح لكم شويه شنو هي ان بيت. كاين اللي نقسمها بيت. جو فو تو دوني ان ديفينيسيون ديال لو بيت. لو بيت سي كوا سير؟ هذه واحد ديفينيسيون ديال بيت. Bit est l'unité la plus simple dans un système de numération. Numération ne prend que deux valeurs désignées le plus souvent par chiffre 0, 1, les chiffres du système binaire. De 0, 1 0 1 0 يعني تنمعنيو ليها بواحد الطريقه اخرى. 0 سي الا كانت فوق، تلقاو في شي كتب اخرى. et 1 c'est vrai. في لا لوجيك، في المنطق، 0 ياك تنديرو يا هذيك في يا فوق، ولا تنديرو 0 1 العكس. هي لي فري 1 0 في الكتب ديال المنطق. دابا اصلا هاد البيت منين ماخوذه؟ بيت هي كلمه، هي داك التسميه ديال انجليزيه، سي هي بينري ديجيت. هي بينري ديجيت. شنو تناخدو؟ خدينا منها هاد بي، خدينا هاد دي، باش سميناها بيت. دابا الان فهمنا شنو هو البيت، اكوا سير ان بيت. دونك
هاد بينير ديجيتال غير هي شيفر بينير هي فرونسي لا لونغ فرونسيز شيفر بينير. هذا المفهوم ديال البيت. دونك نمسح هاد المفهوم باش نمروا الحاجه. دابا غادي نمروا ليكسبوزون كيما فهمنا السين. نمروا ليكسبوزون. ليكسبوزون هو واحد ديكلاراج اللي كيتكتب على الشكل ديال دو موان موان. عندنا حنا في هاد المثال، انا ناخذ مثال باش نفهمو اكثر. عندنا في 32 بيت، حنا غادي نحسبهم شحال غادي تساوي هاد ليكسبوزون. هي جوج عرفتي هنا مشحال. دابا نقسم لكم هذا بشحال تياخد. هذا غادي ياخد ان بيت، هذا غادي ياخد 8 بيت، يعني هذا غادي يبقى مقسم على واحد. نصغرو شويه باش يبان ياك. هذا غادي تقسم على 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 ياك. هذا 23 غادي تقسم على 23. دابا مفهومه هادي، يعني فاش غادي نعطيكم واحد لو نومبر، غنعطيكم في واحد نومبر ريال فاصلة 15 مثلا، خاصني نشوفوا على هاد الكتابه هاك بلي شيفر ب 01 حيت لي بيت هما لي 01 باش نذكرو مزيان. خاصني نشوفوا على هاد الكتابه هادي، واحد الكتابه طويله. دابا كيف فهمنا هادي غادي نمروا لحاجه اخرى. وهاد انا سميتو سميه كا ولا جي ولا هذا، هو بريزونت لو نومبر دي بيت هما هادو اللي تكلمناهم ديال التقسيمات باش نكونوا واضحين. دو ليكسبوزون فوالا. دونك ما نسينا حتى حاجه كراج. دونك دابا غادي نمروا نشرحوا شنو هي لا فيرغول فلوتونت اصلا. لا فيرغول فلوتونت نشرحوا شنو هي عاوتاني اي 3754. دابا كتبت لكم السبوره لا ديفينيسيون ديال لا فيرغول فلوتونت. C'est une méthode d'écriture de nombre réel fréquemment utilisée dans les ordinateurs. واحد اكزامبل، يعني الفيرغول اللي حنا اصلا عارفين الفيرغول كاين الفيكس وكاين الفلوتون. كاين بزاف ديال الانواع. المهم دابا عندنا هذا هو ان نومبر، هذا هو ان نومبر ا فيرغول فلوتونت. مفهوم باين واضح. هذا اللي عندنا هنا تيتسمى مونتيس، سبق لينا عرفنا. هذا هو ليكسبوزون ديالنا. غير بواحد ليكزومبل غادي نشرح لكم مزيان، يكون في اخر ديال الفيديو غنشرح لكم مزيان اكوا سير لا فيرغول فلوتونت وكيفاش نحولو. دابا خاصنا نشوفو نعرفو لو سيستيم ديالنا اللي تنخدمو به اي 3754. هذاك خاصنا نعرفوه. هذه واحد هي لا فورما تتسمى الفورم لا نورم ديال لا فورما سامبل بريسيسيون. دابا لا ديفينيسيون ديال هاد لا نورم E32754 est un nombre pour la représentation du nombre à virgule flottante. يعني عنده واحد الرقم على virgule flottante ضروري اون بينير في السيستيم لا باز اللي شفنا من قبل pour le calcul du nombre dans le domaine informatique باش نكالكوليو لو نومبر الاعداد في مجال الاعلاميات. دابا هذا تتسهل علينا هذا الكالكول.